به انا وليه في المدرسة اللي بجنبها، donc مش في الروضة. الحقيقة نحب نعطي رايي بكل صدق. انا والله من الفترة اللي قرا فيها ولدي وقرات زاده فيها بنتي، الحقيقة ما ريت من المؤسسة هذيا والاطار التربوي ما ريت كان الاحترام وما ريت كان الحقيقة ريت الصغار الكلهم تعلموا حاجات باهيه، علموهم الاحترام، علموهم كيفاش يحترموا جسدهم، علموهم كيفاش يحترموا الكبير الصغير، كيف فما اي remarque نقولوها يصلحوها. ديما هما بالحق يسمعوا فينا. ما ريت حتى صد. انا جاتني البارح صدمه. انا بالنسبة ليا انا عائلة ثانية المدرسة نتاعهم، صدمة ليا انا، صدمة لاولادي. انا كي نقول بالحق بالفم والملاء، المعلمين اللي في المدرسة راهو والله العظيم نعتبروهم اولياء ثانيين، على خاطر رينا منهم كان الاحترام والتقدير. ينجم يكون هو عنصر بالحق، هو في عائلات ويصير عنصر مريض، ما نجمش ننكر. après ما تشككش في الروايه. انا الرواية ما نشككش فيها، ملايكه، ما ينجمش يطلع حاجة من راسه، ما ينجمش. اما انا نقول نجم تكون صارت البرة وتنجم تكون صارت الداخل، سبحان الله، ما نجمش نقول حتى شيء. كان صارت الداخل ربي ظهر لها حقها المدام وربي ظهر له حقه، وانا اول واحدة وقتها باش نطالب غلق المؤسسة ونطالب اعدام المعتدي. اما زاده كان ما صارتش، فما حقائق برشا ما تقالتش الحقيقة نسمعوا فيها، كيما مثلا سمعنا برشا روايات اللي هو الصغير ما نعرفش صحيح ولا تم الاعتداء عليه قبل، ما نعرفش هذه الرواية صحيحة ولا، برشا قاعدين يقولوا فيها اعتداء عليه من طرف شكون؟ من عائلته، ما نعرفش صحيح ولا. سبحان الله، الروايات تكثر في المواقف هذيا. انا نقول كل واحد ان شاء الله ياخذ حقه، الراجل الكبير والا الراجل الصغير، واحنا رانا كلنا مع الصغير اكثر الضحية مهما يكون شكون المذنب، احنا مع الصغير. وما نجمش زاده ننكر اللي انا عاشوا صغاري في المؤسسة هذيا كمدرسه مش الروضه، ريت ما ريت منهم كان الاحترام والتقدير بصراحه. الطلب نتاعك كولي؟ الطلب نتاعي في اقرب وقت نحبوا معناها نتيجة التحقيقات، احنا بينا نحبوا نفرحوا، نعرفوا حاجة باهيه، معناها نفرحوا من زوز النتائج. راهو احنا حاجتنا بالحقيقه، راهو معناها حتى كان هو مذنب اللي هو في المؤسسة هذيا، رانا نحبوا نسمعوا اللي هو هكاك ونعرفوه وجهه الحقيقي، وكلنا نطالبوا انه هو وقتها باش تتغلق الروضة، ونحبوا ناخذوا كلنا اولياء اللي هو البريء هذا. اما زاده كان هو تظلم، زاده نطالبوا بحقه هو زاده، ما ننكروش هو بيدو من باب الانسانية عنده حق، وصارت التشهير به كانوا مذنب لازم ياخذ عقابه على اخر رمق، وكانوا ماهوش مذنب. قرار غلط. ان شاء الله تظهر التحقيقات وتظهر الحق، هذيك اش نقول، وربي معاه الصغير وكلنا رانا اولياء. école اللي صاير عليها ال polémique. اي. انتم شنيا جايين اليوم؟ شنيا احنا مازلنا كي سمعنا قرار غلق الروضه. اي، احنا des parents كيما ترى فينا déjà من البارح نمشيو ونجيو قدام l'école، قاعدين نستناو واقفين، ما خرج حتى حد وضح لنا، ما خرج حتى حد طمن لنا قلبنا، ما خرج حتى حد قال لنا اصبروا ما يسالش، وكان فما حاجة تو تظهر، تو يجيو يحكيو معنا يقولنا لي توا هاو خرجوا من ال comptabilité يحكيو معنا، قال لك لي comme si معناها هما محامين قالوا لهم ما تخرجوش وما تحكيوش. اما هذاك ما تخرجوش وما تحكيوش مع العباد اللي ما تعرفوهمش، ما تخرجوش وما تحكيوش مع الشعب، مع العباد، اما مش مع les parents، مع الاولياء اللي مأمنين صغارهم عندكم، عندهم قديش من عام توا غاديكا عندكم مأمنين صغارهم. سامحني، عندكم انتم normalement بال minimum عندكم نوامرنا، نوامر الام ونوامر البو، normalement minimum تهز التليفون تكلمنا بال parents طمنا ولا تقولنا اصبروا. ما صار حتى شيء، ما صار حتى شيء. بالعكس احنا اللي نطلبوا فيهم ما يهزوش علينا تليفون من البارح، احنا اللي نكلموا فيهم، احنا اللي قاعدين نجيو هنايا نوقزوا وندقوا، même pas يحلونا في الباب. الصباح يحكيوا معنا من l'interphone، même pas قالت لنا شكون اللي تحكي معنا، même pas قلت لها انت شكون تحكي معايا، شكونك من نعرفوهم معناها الكل، même pas الصباح تحب تسمي اسمها، قالت لي انا موظفة هوني، قلت لها شكون يخرج يحكي معنا، قالت لي ما يخرج يحكي معاكم حتى حد. حتى مديرة الروضة، احنا déjà مديرة الروضة عمرنا ما ريناها. باش نحكي لك، انا عندي بنتي تقرا عندي عامين هنا، عمري ما ريتها مديرة الروضة، راها كان في اخر العام، سامحني تخرج تغني في الميكرو. هذاك هو ديما الحقيقة ال responsable ديما موجوده، مدام فاطمة ديما موجودة، وديما ما حتى كي تعمل حاجة غير باش نحكيو الحق. انا بالنسبة لي انا بنتي الحقيقة فرحانة. وشيخه بها في الروضة وكل شيء. وهي اصلا حتى البارح قلت لها راني نبدلوا l'école وكل شيء، ولات تبكي وقالت لي non، نحب école. الحقيقة معناها باش نقول الحقيقه، حتى الحكاية كانت تطلع غلطه وما فماش كل شيء، minimum كنتوا تنجموا تخرجوا تحكيوا معانا، تطمنونا. ما جبتش بنتك؟ لا، ما جبتش بنتي. انا ملي صارت الحكاية ما عاودت جبت بنتي، للبارح لليوم ما جبتش بنتي. من ولت البارح ملي الحكاية بدات تخرج، c'est bon، بنتي ما عاودتش جات، و presque حتى اللي يقراو معاها الكل معايا معناها ما جاوش. معناها اما سامحني، فما تعطيونا قدر، تعطيونا قيمه. كيفاش احنا des parents امنين صغار ببيات هذوكم عندكم ملايكات. انا بنتي عمرها 3 ans et demi، معناها انا بنتي، سامحني، جبت لكم بنتي مأمنتها عليكم. حتى نعرف حتى كان فما un pédophile في l'école، نتصور اللي ما فما حتى بشر باش يقبل، معناها حتى هي كمولات الروضة ولا ال responsable، حتى هما ينجموا يكونوا مش فايقين بيه معناتها. اما minimum تهزوا تليفون تطمنونا، تقولونا احنا هنا مع الحق، هنا مع القضيه، هنا كان فما حاجة احنا والله وقتها نطمينوا وما نخموش حتى نقولوا، حتى من بعد كان طلعت غلطه الحكاية ما نخموش نبدلوا صغارنا، نقولوا خاطر هذوما عباد واقفة مع الحق، هذوما عباد هكا. اما مش سامحني تحقرونا وتخليونا هكاكا مطيشين. برسمي فما عباد مساكن من 8 نتاع الصباح يجيو يقعدوا واقفين هنا، فما عباد قعدوا بساعتين، ب3 سوايع. الصباح قلت لك قريب 10 امات. فما اولياء جابوا صغارهم؟ البارح فما اولياء، ما اليوم لا. البارح فما اولياء جابت صغارهم، ومن بعد كي خاطر مازالوا ما في بالهمش بالحكايه، ومن بعد كي سمعوا بالحكاية جاوا يروحوا بصغارهم. اما احنا من الصباح واقفين قريب 10 نساء غاديكا، 10 امات، كلنا نعرفوا بعضنا، صغارنا يقراوا مع بعضهم، حتى واحد فيهم ما خرج حكي معنا. وتعداو les maîtresses، كانوا يحقوا، تعداو les maîtresses قدامنا، même pas خزرولنا، même pas غزرونا، même pas قالوا لنا، يعرفونا احنا لوميت نتاع صغار، même pas وقفوا معناها قالوا لنا اصبروا معانا، استنيوا حتى هكا، même pas. معناها وزدنا مشينا خلطنا ونوقزنا وقلنا لهم يخرجوا عبد يحكي معاه، قالوا لنا ليه، ما يخرج حتى حد يحكي معاكم. سامحني، شنو هذا quand même معناها؟ مطلبكم انتم تو؟ ما عندنا حتى مطلب. احنا توا ان شاء الله يظهر الحق، وان شاء الله كل شيء يظهر على حقيقته. اما وقت اللي يظهر الحق وكان تطلع الحكاية صحيحه بالحق، تو وقتها تولي فما المطالب، وقتها فما برشا حاجات لازمها تنجم تصير. وقتها بالحق معناها صغارنا كانوا في خطر، والله اعلم شكون اللي صغير تضر وشكون اللي صغير وما تضرش. وقتها توا ما نجموا نعملوا حتى شيء وما نجموا نقولوا حتى شيء. احنا انتظرنا منهم انهم باش يخرجوا يحكيوا معنا، وباش يخرجوا يفسرونا، باش يخرجوا يقولوا لنا حتى ربع كلمة يطمنوا لنا قلبنا، ما خرج حتى حد. انا déçue بصراحه، ما نعرفش، déçue déçue، من عمري ما ريتها، ما نعرفش. انا بصراحة déçue من مولات l'école، déçue من ال responsable، déçue من les maîtresses، déçue من.